السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. في هذا الفيديو سأشارككم وصفة بسيطة ولذيذة تساعد على تعزيز المناعة. آمل أن تستفيدوا من هذه الوصفة. من فضلكم اشتركوا بقناتي على اليوتيوب ليصلكم كل جديد ولتستفيدوا من المعلومات، وذلك من خلال الضغط على زر السبسكرايب باللون الأحمر أسفل يمين الشاشة، وشكرا لكم. هذه الوصفة البسيطة تعزز مناعة الجسم، وبالذات خلال موسم الشتاء البارد، لتحمي نفسك وتحمي عائلتك من البرد والإنفلونزا والأمراض الأخرى. قبل أن نبدأ بالوصفة، تحتاجي إلى وعاء ذات غطاء محكم. سوف تستخدمي هذا الوعاء لخلط المكونات ومن ثم تخزينها في الثلاجة. الوصفة: أضيفي ربع كوب من عسل السدر الخام وغير مفلتر، أو أي نوع عسل آخر يكون خام وغير مفلتر. أضيفي ملعقة كبيرة من الزنجبيل الطازج المبشور. أضيفي ملعقة كبيرة من الكركم الطازج المبشور. إذا لم يكن لديك الكركم الطازج، يمكنك استخدام مسحوق الكركم. أضيفي ربع ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود الطازج المبشور. ثم أضيفي مبشور قشرة واحدة من الليمون. هذه هي الوصفة الأساسية، ولكن من أجل الحصول على مناعة إضافية يمكنك إضافة ملعقة صغيرة من الثوم الطازج المسحوق ورشة من الفلفل الحار. اخلطي جميع المكونات جيدا في الوعاء، ثم اغلقي الوعاء بالغطاء واحفظيه في الثلاجة لمدة لا تزيد عن 10 أيام. ممكن أن تتناوليه مع الشاي. أضيفي ملعقة صغيرة من هذا الخليط إلى كوب، ثم صبي الماء المغلي على الكوب، ولكن انتظري لبضع دقائق ليبرد الماء قليلا قبل أن تضيفيه إلى المزيج لكي لا يفقد العسل فوائده، لأن الدراسات العلمية أثبتت أن عسل النحل يفقد فوائده إذا أضيف إليه سائل حار جدا. يمكنك أيضا إضافة ملعقة صغيرة من الخليط إلى كوب العصير المفضل لديك. ملعقة صغيرة في اليوم من هذا المزيج الرائع والفعال جيد بما فيه الكفاية لتعزيز مناعة جسمك وللمساعدة في إبقاء الأمراض مثل البرد والإنفلونزا بعيدا عنك وعن عائلتك خلال هذه الأيام الباردة. هل أعجبتكم هذه الوصفة؟ هل تستخدمون أي وصفة أخرى لتحصين مناعتكم الجسمية، وبالذات في أيام الشتاء الباردة؟ شكرا لمشاهدتكم. من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني بفيديو جديد، ودمتم في أمان الله.